تفائلوا يا جماعة، تفائلوا وادعوا، قولوا يا رب. عم تتم السيطرة على معظم الحرائق، على معظم بؤر النيران اللي كانت منتشرة اليوم وطيلة الأيام الماضية، عم يتم السيطرة عليها بفضل الله عز وجل، بعد جهود كتير كبيرة، بعد جهود عظيمة لرجال الدفاع المدني السوري، لرجال الدفاع المدني الأردني والتركي والعراقي والقطري، وبعد جهود كبيرة للطيران عم يتم بفضل الله عز وجل السيطرة على معظم بؤر النيران. بدأت عمليات التبريد من جديد، وبنقول يا رب، بنقول يا رب، لأنه متفائل خير بأنه إن شاء الله عز وجل قربنا نخلص من هاي الكارثة، قربنا نخلص من هاي المحنة الكبيرة، من هاي المحنة العظيمة. بنقول يا رب وبندعي، بنقول يا رب وبندعي لهدول الأبطال اللي لسه لهلا سهرانين عم يقوموا بعمليات التبريد للحرائق اللي تم إطفائها. خطط عظيمة وضعوها ليطوقوا النيران وليحاصروا هم النيران، بدل ما النيران كانت محاصرتهم قدروا هم بفضل الله عز وجل انه يحاصروها، قدروا بفضل الله عز وجل انه يسيطروا على معظم البؤر، وعم يتم الآن العمل على بقية البؤر اللي موجودة بالأودية أو بمرتفعات الجبال. بنقول يا رب،